Bonjour à toutes et à tous et bienvenue au cours des SVT de Kezako اللي ديما حنا كندرسو فيها la première unité, la consommation de la matière organique et le flux d'énergie. في الفيديو اللي فاتت كنا درنا la mise en évidence ديال la respiration et la fermentation بمعنى آخر بغينا نقولوا بأنه كاين شي حاجة اللي سميتها la respiration et la fermentation اللي كديرها la cellule. وشنو l'objectif ديال la respiration et la fermentation? C'est simplement la consommation de la matière organique, يعني la dégradation de la matière organique. L'objectif هو libérer l'énergie اللي كاينه في هاد la matière organique. في هاد الفيديو غنبداو في الدراسة ديال التفاصيل ديال لي دو ميثود ولا لي دو voies de la dégradation de la matière organique, autrement dit la consommation de la matière organique. Les deux voies اللي شفناهم كنا شفنا la respiration et la fermentation هما بجوج بهم اللي عندنا سواء لا سيلول كدير لا فيرمونطاسيون بطبيعه الحال الا كان لو ميليو انايروبيك ولا كدير لا ريسبيراسيون الا كان ان ميليو ايروبيك. فهاد الفيديو غنبداو في الديتاي ديال هاد لي دو فوا بمعنى اخر غنبداو ندرسوا الان في لي رياكسيون اللي كيطراو في لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونطاسيون وغنبداو باول رياكسيون او proprement dit la première étape اللي كتوقع في la cellule ou اللي كنعتبروها اول étape في la dégradation du glucose. Il s'agit bien sûr de la glycolyse. فهاد la glycolyse ما غنبغيو ندرسوها غادي نشوفوا اولا شنو هو le local ou le site في la cellule اللي كطرا فيه la glycolyse. On va parler de la localisation de la glycolyse. Deuxièmement, on va étudier les étapes essentielles. ما غندرسوش les étapes كاملين لان ما كيهموناش. اللي كيهمنا هو les étapes essentielles de la glycolyse باش نخرجوا في الاخر la réaction globale وهي الاساسيه في هذا الفيديو كامل، اضافه بطبيعه الحال الى le bilan énergétique, c'est-à-dire هاد la première étape qui se déroule au sein de la cellule qui est la glycolyse. شنو هي la réaction générale au global ديالها وشحال كتعطينا ديال l'énergie. ملي كنتكلموا على l'énergie كنتكلموا على la forme énergétique اللي هي utilisable. Il s'agit bien sûr des molécules de l'ATP وغادي نحاولوا بانه ملي غنديروا هاد لا رياكسيون جلوبال غادي نحاولوا اننا نعرفوا شحال عندنا من ATP اللي كيعطيها هاد ليطاب الاولى اللي هي الجليكوليز. غادي نبداو في البدايه بلوكاليزي لا جليكوليز c'est-à-dire où se passe la glycolyse في لا سيلول. فغناخدو واحد المانيبيولاسيون اللي غناخدو فيها دو ميليو، un milieu extérieur par rapport à la cellule et le milieu intérieur. Le milieu intérieur غناخدو فيه دو سيت. لو سيت الاول هو لو يالوبلازم، لو سيت الثاني لا ميتوكوندري. بطبيعه الحال لو يالوبلازم والميتوكوندري باقي ما شفناهاش، باقي ما درسناها بشكل اللي هو بيان ديتايي. فغناخدو الرسم ديال اون سيلول باش نبينو شنو هي الميتوكوندري وشنو هو لو يالوبلازم وفين كاين. فلا سيلول اللي كناخدوها ديما هي ستين سيلول كونسوماتريس دو لا ماتيير اورغانيك. كونسوماتريس c'est-à-dire que c'est une cellule animale. فهاد لا cellule animale غنلقاو عندها plusieurs constituants. غنلقاو bien sûr la membrane plasmique, puis غنلقاو le cytoplasme. كتعرفوا le cytoplasme هو le liquide où baignent toutes les organites de la cellule. عندنا bien sûr le noyau de la cellule et le réticulum endoplasmique ainsi que d'autres organites. Qu'est-ce que le hyaloplasme ou ce qu'on appelle aussi le cytosol? Le cytosol ou le hyaloplasme ce n'est autre que le cytoplasme اللي غنحيدو منه les organites كاملين، فكيبقى عندنا juste un liquide اللي كاين لداخل l'espace intérieur ديال la cellule كنسميو hyaloplasme و cytosol اللي هو في الحقيقة سيتوبلازم ولكن حيدنا منه لي زورغانيت كاملين. علاش كنركزوا على لو يالوبلازم؟ باش نقولوا بانه الا طراو دي رياكسيون في لو يالوبلازم فهذاك يعني بانه ما مدخل في هاد لي رياكسيون اوكان دي زورغانيت اللي عندنا هنا. من بين هاد لي زورغانيت عندنا اورغانيت مهم جدا وهو لا ميتوكوندري وغادي نعاودوا ندرسوها او كور ديال هاد لونيتي الاولى. فغادي نرجعوا للمانيبيولاسيون. فهاد المانيبيولاسيون غناخدو 5 طون دو تي 0 ا تي 4. كنبداو في البدايه كنحطوا غليكوز راديو اكتيف خارج لا سيلول c'est-à-dire dans le milieu extérieur. وعندنا لي بلس اللي كاينين هنا هما كيدلوا على لو نيفو دو لا راديو اكتيفيتي. بما ان كنتكلموا على لو طون تي 0 دونك يلا حطينا هاد الغليكوز في الميليو اكستيريور. طبيعي انه باقي ما دخلش لا سيلول وبالتالي ما كنلقاوش في الهيالوبلازم وما كنلقاوش في لا ميتوكوندري اللي كاينه
وسط من هاد اليالو بلازم. في تي 1 غادي نلقاو بانه لاحظتوا هنا بقات عندنا بلس وحده، بمعنى لو نيفو دو لا راديو اكتيفيتي نقص من الميليو اكستيريور. فين مشى لا راديو اكتيفيتي اللي ناقصه؟ فكنلقاو ان الجلوكوز راديو اكتيف ولا عندنا وسط من اليالو بلازم، الوغ كو في لا ميتوكوندري ما كاين والو، ما كاين اوكين راديو اكتيفيتي. في لو طون تي 2 حنا غاديين بواحد الترتيب. في لو طون تي 2 كنلقاو بان لا راديو اكتيفيتي ما بقاش عندنا في الميليو اكستيريور، ستادير ما بقاش عندنا الجلوكوز. اذا الجلوكوز كامل راديو اكتيف اللي حطينا هنا، كنلقاو عندنا وسط من الهيالو بلازم اون راديو اكتيفيتي، ولكن لا موليكول تبدلات، ما بقاش عندنا جلوكوز ولا عندنا اسيد بيروفيك او سكون ابل اوسي لي بيروفات. دونك مادام هاد لاسيد بيروفيك اوسي il est radioactif وحنا في الاصل لا موليكول الوحيده اللي حطينا radioactif هي الجلوكوز. On peut dire ainsi que dans le dialoplasme, il y a des réactions de transformation ou de dégradation du glucose pour engendrer une nouvelle molécule qui est les pyruvates ou l'acide pyruvique. Ou هاد l'acide pyruvique كنلقاو une certaine radioactivité même s'il est faible au niveau de la mitochondrie. في لو طون تي 3 كنلقاو بيان سور لا راديو-اكتيفيتي ما بقاش عندنا في الميليو اكستيريور. في اليالوبلازم اوسي ما بقاش عندنا لا راديو-اكتيفيتي، ولكن لا راديو-اكتيفيتي كامله ولات عندنا وسط من لا ميتوكوندري. وفي هاد لا راديو-اكتيفيتي كنلقاو دو موليكول ديفيرونت. لا بروميير هي لا موليكول اللي كانت من قبل اللي هي لاسيد بيروفيك، et la deuxième molécule في الحقيقة هي عبارة عن des composés sous forme d'acide du cycle de Krebs. C'est un ensemble d'acides du cycle de Krebs. Et le cycle de Krebs غادي نعاودو ندرسو بشكل اللي هو bien détaillé في la respiration، وغادي نلقاو بأنه c'est une suite de réactions cycliques اللي فيها مجموعة ديال les acides qu'on appelle acides du cycle de Krebs. في le temps T4, يعني la fin de la manipulation, كنلقاو عندنا une nouvelle radioactivité dans le milieu extérieur اللي هي عبارة على CO2. Alors que dans le dialoplasme ما بقاش عندنا radioactivité، وبقات عندنا la radioactivité الكبيرة تجمعات داخل الميتوكوندري. لا لاحظتم ما بقاش عندنا l'acide pyruvique، وكل radioactivité ولات des acides du cycle de Krebs. دونك الا بغينا نلخصوا هذا الشيء كامل شنو غنقولوا؟ في البدايه حنا حطينا الجلوكوز دون الميليو اكستيريور وبان لينا وسط من اليالوبلازم. اذا اللي وقع وهذا طبيعي، هذا الجلوكوز سي ان ميتابوليت لا سيلول اون ا توجور بوزوان، دونك كتدخلوا وسط لا سيلول. اول موقع اللي كيوصل لي بيان سور في لا سيلول هو اليالوبلازم. وملي كيدخل الجلوكوز وسط من اليالوبلازم ما كيبقاش في لا فورم ديال الجلوكوز، بل كيتحول لينا الاسيد بيروفيك اللي بطبيعه الحال من بعد التحول ديالو الى اسيد بيروفيك كيدخل لينا الى الميتوكوندري. ولا لاحظتوا الميتوكوندري ما فيهاش الجلوكوز، اللي فيها فقط هو سوا اسيد بيروفيك او لي زاسيد دو سيكل دو كريبس. هذا كامل غنشوفوه من بعد، ولكن اللي كيهمنا هو هذا الجزء اللي عندنا هنا. ففي هذا الجزء حنا حطينا جلوكوز خارج لا سيلول، دخل في الاول اليالوبلازم، ومن بعد ما بقيناش لقينا الجلوكوز راديو اكتيف، واللي لقينا في بلاصتو لاسيد بيروفيك ولا لي بيروفات. شنو اللي وقع وسط من لا سيلول؟ هو ان الجلوكوز اون فوا كيدخل اليالوبلازم كيوقع ليه اون ديغراداسيون. فهاد لا ديغراداسيون اللي كتوقع للجلوكوز كتعطينا اون نوفيل موليكول اللي هي لاسيد بيروفيك ولا اللي كنسميوها لي بيروفات. هاد لو ديبي د لا ديغراداسيون كنسميوه لا غليكوليز. Comment se fait la glycolyse? On va les étapes essentielles de la glycolyse. La glycolyse se fait en 3 étapes. La première étape, évidemment, c'est la molécule initiale, il y a le glucose. Le glucose, les molécules, la nature de la molécule, le glucose, c'est une molécule organique composée de plusieurs atomes, ولكن l'essentiel des atomes هو les 6 atomes de carbone. وكتعرفوا بان علاش كنركزوا على الكربون في la matière organique parce qu'il constitue le squelette de la molécule. دونك فهادشي لي موليكول كامل اللي جايين عندنا من بعد باقي عندنا دو زوطخ ايتاب، فما غنركزوش على السميات ديال لي موليكول ولكن على العدد ديال الذرات ديال الكربون اللي كاينه وسط من هاد الموليكول، وهما الذرات اللي هما اساسيين. بطبيعه الحال كيبقى عندنا الهيدروجين وكيبقى الاكسجين، ولكن اهم كومبوزون اللي عندنا وسط من لي موليكول اورغانيك هو لو كربون. شنو كيوقع للجلوكوز
فهاد لا بروميير ايتاب في الاول كيتحول لينا الى glucose 6P, c'est-à-dire que c'est un composé qui est constitué de 6 atomes de carbone liés à un phosphate فكنسميوه 6CP. اذا شنو تزاد من الجلوكوز اللي هو 6C باش يولي عندنا 6CP؟ هذا التساؤل اللي غنجاوبوا عليه. ثم عندنا الجلوكوز 6P كيتحول لنا الفركتوز 6P. دونك الا جينا الجلوكوز والفركتوز راه عندهم نفس الفورمول شيميك اللي هي الاساس ديالها 6 ديال لي زاتوم ديال الكربون وبقات مرتبطه لينا بفوسفات. دونك من الجلوكوز 6P الى فركتوز 6P ما وقعش شي تغيير كبير، اللي وقع هو ترانسفورماسيون في لا ستركتور دو لا موليكول، ولكن بقاو عندنا لي ميم كومبوزون شيميك ا سافوار اسونسيالمون لو نومبر ديال لي زاتوم دو كربون. من بعد هاد الفركتوز 6P كتحول لينا الفركتوز 1 6، بمعنى ولاو عندنا جوج ديال لي فوسفات، واحد لاصق مع الكربون نيميرو 1 ديال الفركتوز وواحد لاصق مع الطرف الاخر بمعنى الكربون نيميرو 6 ديال الفركتوز، فكنسميوه فركتوز 1 6 بي بي، ولا كنسميوه دي بي اللي هو بصيغه مختصره كنسميوه بي 6 سي بي. اذا رجعوا هنا باش ندوزو من 6 سي الى 6 6 بي كان خاصنا فوسفات. منين غيجينا هاد الفوسفات؟ من الA T P اللي كاين وسط من الهيالو بلازم. ما نساوش بانه لي زيتاب كاملين اللي غنتكلموا عليهم في لا غليكوليز كيطراو وسط من الهيالو بلازم وما كيطراوش عندنا في اي اورغانيت او سان دو لا سيلول. دونك الA T P باش يعطينا ان فوسفات اللي غنلصقوه مع الجلوكوز ويتحول لنا الجلوكوز بي، فخصو ضروري يتحول ا دي بي. ما درناش هنا بلس بي اي لان هذاك البي اي هي اللي سقط مع الجلوكوز وحولته ل 6 سي بي او جلوكوز 6 بي. نفس العمل غنديرو هنا باش يولي عندنا 6 سي بي يتحول ل بي 6 سي بي. العمليه سهله بنفس الطريقه، ا تي بي غادي يتحول ا دي بي بلس بي اي، وغادي ناخذوا هذاك بي اي ونلصقوه مع 6 سي بي فغيولي عندنا بي 6 سي بي. وسالات عندنا لا بروميير فاز. لا دوزيام فاز اللي كتبدا عندنا من لا فان دو لا بروميير فاز، شنو كيوقع هنا؟ فجوست هاد الفركتوز كيتقسم على جوج. من بعد شاك موليكول ديال فوسفوغليسيرالديهيد فكتحول الموليكول ديال دي فوسفوغليسيرات. هاد دي فوسفوغليسيرات اللي مشينا قلبنا عليها نلقاوها فحال الكومبوزي الاول اللي عندنا هنا اللي هو 3 سي بي اللي تزاد عليه هو ان جروب فوسفات اللي لصق معاه في الطرف الاول ديالو. هنا كان لاصق مع الكربون نيميرو 3، هنا زدنا واحد الفوسفات جديد اللي لصق مع الكربون نيميرو 1 ديال لو كومبوزي انيسيال، فتحول من 3 سي بي الى بي 3 سي بي. ما نساوش بانه اشاك فوا راه عندنا جوج ديال لي موليكول، وحده هنا ووحده الثانيه هنا. دونك باش تحول لنا 3 سي بي الى بي 3 سي بي خاصو فوسفات، فما نخدموش بالطريقه اللي درنا هنا في لا بروميير فاز اللي هي ا تي بي غيعطينا ا دي بي وغناخذوا بي نلصقوه مع سي 6 باش يتحول سي 6 الى سي 6 بي. هاد التقسيم اللي درناه ديال لا بروميير فاز ولا دوزيام فاز الى تروازيام فاز اللي غنشوفها في الاخر هو اساسي. علاش؟ لانه كيبين لنا بان هاد لا بروميير فاز عندها كاركتيرستيك اللي هي très importante اللي هي لا كونسوماسيون دو لينيرجي اماغازيني في هاد لا موليكول ديال الA T P، alors que في لا فاز 2 ما خاصش يكون عندنا كونسوماسيون دي A T P. اذا منين غنجيبوا هاد الفوسفات جديد؟ بطريقه سهله، وسط من اليالوبلازم عندنا لي غروبمون فوسفات اللي كيتزادوا على 3 سي بي باش يتحول بي 3 سي بي، وبالتالي هنا ما عندناش كونسوماسيون ولا ديغراداسيون ديال الA T P باش ناخذوا منه البي. لكن مع هاد لا رياكسيون اللي كاينه هنا كتمشي مع رياكسيون اخرى اللي هي ال NAD+ كيتحول لنا الى NADH+. وغادي نركزوا على هاد ال NADH+، ولا كنديروا اختصار كنسميوه NADH2، واخا ماشي صحيحه 100%. الشكل ديال الموليكول الاصلي هو NADH+، ولكن حنا مع كثره كنخدموا بها بزاف كنبقاو نسميوها NADH2. دونك عندنا هنا فورماسيون دو 2 NADH2، وحده عندنا هنا ووحده الثانيه عندنا في الجهه الاخرى. شاك بي 3 سي بي كيتحول لنا حتى هو الى 3 سي بي. باش ندوزو من هاد لا موليكول بي 3 سي بي الى 3 سي بي شنو وقع؟ نقصنا واحد الفوسفات، وهذا اساسي. علاش؟ لانه هو اللي كيخلي التركيب ديال لا موليكول ديال الA T P
اذا كتكون عندنا ا دي بي، حيدنا بي من هنا، غنزيدوها على ا دي بي باش تحول لينا الاي تي بي. اذا في هاد لا فاز 2 عندنا فورماسيون ديال 2 ان ا دي اش 2 qui sont aussi des molécules énergétiques et de 2 ATP. La troisième phase البداية ديالها بطبيعة الحال هي لا فان ديال لا دوزيام فاز، اي غنشوفوا بان كل 3 سي بي كيتحول الى 2 فوسفوغليسيرات عوض 3 فوسفوغليسيرات. اذا شنو وقع هنا؟ غير هاد لومبلاسمون ديال الفوسفات اللي كان لاصق مع لو كربون 3 بدل البلاصه ديالو ولا لاصق مع لو كربون نيميرو 2. وحتى ملي كتجي هاد لا موليكول 3 سي بي كتحول لموليكول اخرى فما كاينش شي تغيير كبير. 3 سي بي 3 سي بي فهاد الجوج ديال الجهات. دونك ديما كنخدموا هنا بدو موليكول لانه في الاصل فركتوز تقسم على جوج. التغيير الاساسي هو في الاخر ديال هاد لا فاز 3 اللي هو شاك 3 سي بي كيتحول لينا الى 3 سي اللي هو لاسيد بيروفيك ولا اللي كنسميوه بيروفات. فإلا لاحظتوا هنا 3 سي بي تحولت ل 3 سي، اذا اللي عندنا هو حيدنا واحد جروبمون فوسفات اللي عندنا هنا. شنو غنديروا به؟ فهو كيصلح لنا باش نحولوا الA دي بي الى ATP. اذا كونا 2 ATP. رجعوا الان باش نميزوا هاد لي 3 فاز. في لا بروميير فاز عندنا قلنا اون كارactéristique اللي هي très importante que c'est une phase consommatrice des ATP. Il y a dégradation de 2 ATP. حنا بطبيعة الحال قلنا لا glycolyse هي la première étape de la dégradation de la molécule du glucose qui se passe au sein du hyaloplasme، وكنا كنتسناو بانها غتعطينا لي ATP alors que لقينا لا فاز 1 كتستهلك 2 ATP فعاود تعطينا لي ATP، وهذه خاصية مهمة بالنسبة لا بروميير فاز. لا دوزيام إلى تخوازيام فاز عندنا فورماسيون دي موليكول انرجيتيك وما عندناش كونسوماسيون دي موليكول انرجيتيك. شنو اللي كيميز لا فاز 2 على لا فاز 3؟ وهي لا فورماسيون ديال 2 ان ا دي اش اش بلس بلس 2 ا تي بي. دونك لا فورماسيون دي موليكول انرجيتيك اللي هي ان ا دي اش اش بلس ولا اللي كنسميوها ان ا دي اش 2 كاينه غير في لا فاز 2 بلس بطبيعة الحال 2 ATP alors que في لا فاز 3 عندنا فورماسيون دو 2 ATP. دونك هادشي كامل اللي درناه هنا ما مطلوبش منكم تحفظوه، لانه حتى الا كان عندنا في امتحان وطني فكيتعطاكم هادشي كامل وكيعطوك دي كيستيون على هاد لي رياكسيون. من بين لي كيستيون اللي كاينه وهي ديدوير لا رياكسيون جلوبال دو لا غليكوليز. فخصنا نعرفوا كيفاش نصاوبوا لا رياكسيون جلوبال. في لا رياكسيون جلوبال كنقلبوا على la molécule organique initiale qui a été sujet de la dégradation, اللي هي le glucose, la formule chimique C6H12O6. وكنقلبوا على le dernier résidu organique اللي عندنا اللي هو acide pyruvique اللي la formule chimique ديالو هي CH3COCOH. دونك في la réaction globale أول شيء كنحطوه هو les molécules organiques, glucose, acide pyruvique. 2 acides pyruviques. ومن بعد كنمشيو نقلبوا على لي رياكسيون كوبلي كي سون دي رياكسيون اللي كيمشيو مع لي رياكسيون اسونسيال. ملي كيجي عندنا الجليكوز كيتحول فهاد لا شين كامله ديال لي رياكسيون فكيمشيو معاه دي رياكسيون اخرين اللي كينفعوه، اما كيعطيو الفوسفات اما كيحيدوا الفوسفات بحال اللي عندنا هنا، او انهم كيحيدوا لينا لي بروتون اي لي الكترون من لي كومبوزي اورغانيك. فكنزيدوهم هنا، غنزيدو مثلا 2 ان ا دي بلس، فبين عندنا ان ا دي بلس تزاد عندنا هنا ان ا دي بلس اخرى هنا. دونك لا سوم سي 2 ان ا دي بلس. عندنا اللي دخل في لي رياكسيون كوبلي عندنا دي موليكول دا دي بي. الا بغينا نحسبوا عندنا ا دي بي الاول، عندنا ا دي بي الثاني هي جوج، ا دي بي الثالث، ا دي بي الرابع. دونك هادو دخلوا في لي رياكسيون، ولكن كنساو بانه في لا فاز 1 اللي وقع ان جوج ديال لي زاد دي بي خرجوا كنواتج ديال هذه التفاعلات. دونك في التفاعل الاجمالي ولا كنسميو لا رياكسيون جلوبال شنو كنديروا؟ كناخذوا المجموع ديال لي موليكول ديال الA دي بي اللي دخلوا عندنا في التفاعل وكنقصوا منهم اللي خرجوا كنواتج اللي هي جوج ديال الA دي بي، فكيولي عندنا المجموع ماشي هو 4 A دي بي ولكن جوست 2 A دي بي اللي زدنا عليهم بيان سور عندنا اون بي اي هنا وعندنا بي اي هنا اللي هي بلس 2 بي اي.
اللي كنلقاو في النواتج عندنا 2 ا تي بي. ملي جاونا هاد 2 ا تي بي وحنا كنشوفوا بانه راه تكونت عندنا ا تي بي هنا الاولى والثانيه والثالثه والرابعه. دونك كان خصنا نورمالمون كتبوا 4 هنا، ولكن كنساو بانه راه وقع عندنا لا ديغراداسيون ديال 2 ا تي بي في لا بروميير فاز. في لا سوم اللي كتكون عندنا هي 2 ا تي بي وماشي 4 ا تي بي بلس بيان سور 2 ان ا دي اش 2 اللي عندنا هنا. وهذه هي لا رياكسيون جلوبال ديال لا غليكوليز. الا كان ضروري تحفظوا شي حاجه من هذا الشيء كامل اللي درناه، خذوا لينا غير هاد لا رياكسيون جلوبال الاخرى، ولكن خصكم تعرفوا كيفاش تخرجوها انطلاقا من لونسومبل ديال لي رياكسيون اللي عندنا وسط من هاد لا غليكوليز. شنو كتهمنا اوسي في هاد لا غليكوليز؟ ماشي فقط لا رياكسيون جلوبال، ولكن شحال عطاتنا ديال لينيرجي. لينيرجي اللي عندنا في دو تيب دو موليكول. في لي موليكول ديال NADH+، ولا شفتو هنا عندنا 2 NADH+، اي اوسي في لي موليكول ديال الATP وعندنا 2 ATP. شنو هو لو بيلون انرجيتيك ديال الجليكوليز؟ هو بالضبط 2 ATP بلس 2 NADH+. واحد لا دوني اللي عندنا اللي هي مهمه في هادشي ديال الطاقه، هو انه كل NADH+ كتساوي لينا ولا كتعادل الفو 3 ATP. ولكن باش تعطينا هاد 3 ATP كاين واحد البروسيسوس طويل اللي غادي نشوفوه او كور د لا ديغراداسيون دي زاسيد بيريفيك اللي عندنا هنا، اللي غنشوفو في الفيديو الماجيه، وهو لوكسيداسيون ديال NADH+. فملي كتوكسيدا شاك NADH+ كتعطينا 3 ATP. اذا لا جينا نحسبوا العدد ديال لي موليكول ديال ATP النهائي اللي نقدروا نحصلوا عليه انطلاقا من هذا الجليكوليز، ومن بعد ملي طرا عندنا لوكسيداسيون ديال NADH2 فغيكون عندنا هو 8 ATP، واللي هو لو بيلون انرجيتيك دو لا غليكوليز. نقدروا نكتبوه 8 ATP، ونقدروا نكتبوه بالصيغه الاصليه والصحيحه ديالو اللي هي 2 ATP بلس 2 NADH2. دونك بالتالي كنكونوا سالينا هاد الجليكوليز اللي مهم فيها هو هي انها كتوقع في الهيالوبلازم وما كتوقعش وسط من اي اورغانيت في لا سيلول. ما عندهاش علاقه بليزورغانيت، هي كتوقع جوست في ليسباس اللي كاين وسط من لا سيلول. والاساسي فيها هو انه في الاخر كتعطينا 2 زاسيد بيريفيك اللي الصيغه ديالهم CH3COCOH. فالتفاعلات كامله في هاد الرياكسيون كامله اللي وقعت عندنا ما عندناش لا موليكول دو لوكسيجين، ومادام ما كاينش الدخل ديال لا موليكول دوكسيجين هذا كيخلي لنا لا ديغراداسيون اللي عندنا هنا اللي هي لا غليكوليز كيخلينا نقولوا بانها اون ايتاب كومون entre la fermentation et la respiration. Autrement dit, كل جلوكوز كيدخل لا سيلول فاول حاجه كتوقع عليه هي لا غليكوليز، وما كنديوهاش في لي كونديسيون ديال لو ميليو اللي عندنا. ما كنقلبوش واش الميليو ايروبيك او انيروبيك، لان هاد الجليكوليز ما عندهاش علاقه بالاكسجين اللي كيخلي منها اون ايتاب كتقدر توقع عندنا في لا ريسبيراسيون وتوقع عندنا في لا فيرمونطاسيون. شيء اخر مهم في هاد الجليكوليز وهو الاخر ديالو، وهو انه عطانا 2 موليكول داسيد بيريفيك. شنو غيوقع لهاد لي موليكول داسيد بيريفيك ملي كيتسالي عندنا لا غليكوليز؟ هو اللي غنشوفوه في الفيديو الماجيه، لا ديغراداسيون دي بيريفات ولا دي زاسيد بيريفيك او كور de la respiration.